السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في هذه الفيديو الجديد على قناتكم روجاي FF. اليوم خوتي راح نعطلوا نظام الاندرويد، الحماية تبعه حتى ما تباناش وحتى تدخل لك لعبة ال V33 او اي نسخة خوتي ال HD او اي نسخة من Free Fire Max المعدلة، معدل يعني banal خوتي قصدي. اول حاجة خوتي لازم تنستالي هذا اليكسو من Play Store خوتي، ولا من رابط خارجي اذا حبيتوا تبحثوا عليه في جوجل كروم، ولا اذا لقيتو غير متاح في بلدك. طبعا خوتي العزيز راح تخرج لك في الاول انه الجهاز لا يعمل. انت شو تعمل خوتي العزاز؟ تعمل اقتران خوتي. قبل كل شيء لازم تكون متصل بالويفي خوتي. مع الاسف التليفون deuxième طفالي لا طما شعلت الويفي، لهيك راح اشرح شرح اخر يعني في فيديو اخر، يعني قصدي هيك يعني. اول شيء راح يوجهك الخيار المطور. اول شيء تضغط على تصحيح الاخطاء وتضغط على تصحيح الاخطاء اللاسلكية كما هنا شفتوا شباب، اضغط على هنا، شغل هذا واضغط هنا شباب. الاخطاء الان ركزوا، انا اصلا مقتل. ومن بعد تضغط على هيك يخرج لك خوتي اعمل اقتران جهاز لازم تكون متصل بالويفي، ما يهمش الانترنت. بعد يخرج لك الكود اقتران، تعاود تكتبه تاع اقتران مع جهازك وتكتب الكود كما راكم تشوفوا هكا، تكتب الكود ويكتب لك من الفوق تم الاقتران بنجاح شباب. نحكيو على هكا خوتي من خيارات المطور واقفل شيزوكي ايضا. هو راه يعمل هكا راه يعمل. اذا خرجت لكم الواجهة هذيك خوتي، دوك نوريكم الواجهة واللي تخرج لكم. يعني كاين خطوات خلاف لازم تعملوها باش يعمل لكم ليكسو بنجاح. راح نوري لكم الواجهة اللي راح تخرج لكم الخطا والعلاج تاعو. المهم خوتي فاصل ال capture ما قيتيش. المهم والله خوتي الضغط. المهم اذا خرجت لك plaque هنا حمراء هنا كبيرة هكا يقول لك معلومات خاطئه ولا ما على باليش، انا مهم تخرج لك plaque حمراء وما يمشي لك الجيكسو. لازم خوتي تدخل الاعدادات، لازم دير واحد الخطوات. لازم تدخل الاعدادات اولا وتروحوا خوتي حول الجهاز، وتروحوا لتحت، عفوا مش حول الجهاز، مش حول الجهاز، عفوا اضافه الاعدادات للجهاز، ثم خيارات المطور. خوتي شوف ركزوا معايا، تفعل خيارات المطور، تفعل كل الخيارات اللي راني نفعلها انا كما راكم تشوفوا. هذا التصحيح تاع الاخطاء هذا اللاسلكية، هذا غير في الاول يدير الاقتران ومن بعد باقي يطفى وحده. المهم تفعل هادو كل ميزات الخيارات، واهم خيار هو الخيار الاخير خوتي، الخيار هذا تعطيل المراقبة الاذن. هذه خوتي اهم شيء، تعطيل مراقبة الاذن، هذه لازم تفعلوها، هذه الشيء الرئيسي في الفيديو، لازم تفعل تنحيها خوتي. بعد ما تنحيها خوتي دوك نكملوا الشرح. تروح لل archives باش ما يكونوش هناك، ما كان يكون، ما يكون عندك حتى خطا، ما تخرجش لا خطا. تروح لل archives، عفوا خوتي لازم نطفي les données ونشوف فيها. تروح للاعدادات، تروح ال root، وتدير هنا نوع الوصول وتخير الجيكسو كيما راكم تشوفوا هكا باش اي ملف يتفاعل معك. تعاود ترجع لل application تاع الجيكسو، وتختار خوتي التطبيقات كيما راكم تلاحظوا. بخير انا ثلاث تطبيقات هادو، هذه panel عبارة عن panel اللي تحت واللي فوق، application تاع macro فيها بزاف خرابيط، المهم فيها بزاف امور. قبل ما تنستالي Free Fire V33 او ال HD ولا اي applica او اي Free Fire معدله، Free Fire Max معدله، المهم اي Free Fire Max معدله، لازم تروح لل Play Store. اصبروا دقيقة نروحوا لل Play Store. خوتي هذا شرح مختصر جدا جدا باش ما نكسرش راسي بزاف. المهم تروحوا للحماية هنايا خوتي وتضغط على الاعدادات وتطفي هادو خوتي في زوج، تطفيهم تحسين رصد التطبيقات الضارة تنحيها، الفحص التطبيقات باستخدام تنحيها هكا خوتي، ايقاف مؤقت. المهم تنحيها وتحط هاتف الهوية هكا خوتي باش ما يكونوا حتى مشكل. normalement الفيديو مشروح لكن سريع للضغط. خوتي عندي ضغط بزاف والتليفون طفالي، المهم مشكل في مشكل. المهم خوتي ان شاء الله يكون الشرح واضح. ما تنساوش خوتي like والفيديو والاشتراك في القناة حتى يصل لكم كل شيء جديد. القناة تاع التليجرام خوتي كلش فيها، الناس اللي ما فهمتش حاجة ها هو رابط الشرح كيف تجيب الكود، هذه النسخة هنا كيف تفعل VPN، ها هو VPN خوتي كلش موجود. ونشرحوا ايضا الايفون طبعا بربي ان شاء الله خوتي. هذا كل شيء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.